احنا زاد ما عادش معترفين به. اللي ما يعترفش بينا مش رئيس التوانسه، هذا رئيس العباد اللي صوتت عليه ولا الفرقه اللي قاعده معاه. هذه حاجه. ثانيا اللي يشد كرسي في البلاد هذه خيبه تاع بوه جات في زاز امه، مش معقول. راهو هذا الراجل سمى واحد ما احنا كنا ما نعرفوش، ماشيش عمره حتى حد عنده صفر سنه. احنا يطلبنا نحن نحطوا عباد عندهم 131. كان هو جاء رئيس الجمهوريه ويخمم في البلاد، وبعد الكورونا هذيا بعد ما جاب لنا اكبر فاسد في تاريخ تونس، خاطر المسؤوليه سامحني هو اللي جاب هذا الفخفاخ، هو اللي جاب الجماعه اللي قاعده تغطي عليه، هذا عب وجماعه الطيار هذوما فساد، وهو قاعد معناتها اليوم يقبل فيهم وقاعد يخمم ما يحبش بكش يمددهم. فهمت؟ من بعد نمشيو لهذا يجيب لنا سيد ما نعرفوش، جينا قابلنا السيد ديجا طلع محترم مش كيبتا شويه هذاك. فهمت؟ بدينا نحكيو معاه بعد شهر تو ندم عليه. عيطوا الغنوشي ويبعثوا لنا لنا قلنا بلي نطيحوه ونرجعوا حكومه الفخفاخ، اما بلاش الفخفاخ نبدلوا الفخفاخ بواحد اخر. انت عبثت مفلوخ، كانوا مفلوخ صغار يلعبوا هذوما في الرئاسه. نعرف شكون اللي داير بيه ده، شكون مستشارين، ونحب نفهم انا شنو الاورجانيغرام تاع الرئاسه. تجي رئيس جمهوريه وتجيب عباد محترمين نتذكروا بن علي شكون كان عنده معاه، ولا بيجي قايد سبسي كيف شكونهم العباد اللي هذوما اللي قاعدين ينصحوا فيه باش نفهموا. ما نجمش يكون رئيس جمهوريه وحده ومعاه امراه اللي ما نعرفوهاش تعمل داير. فهمت؟ تنسق في كل شيء. من بعد نحن باش نجيبوا وزارة السيادة بعض منهم نشوفوهم باش نعملوا فيهم صاحب ثقة، خاطر جايبتهم نادي عكاش مش جايبهم رئيس الحكومة، ونجيبوا عباد نتفاهموا. فما بعض وزراء باش نحيوهم على خاطر الحكومة هذه مركبة فيها دو مرسو جابوا ماشيش مرسو فرضته عليه نصف الليل غير ربع، جابتهم له حتى عباد ما يعرفهمش هو هذا العباد. الشعب التونسي لازم يفهم وتعرفوا انا راني ما عندي ما نخبي، ما نكذبش انا. فهمت؟ وهذا مش معقول. اللي عنده شهوه يدنيها في عشاه، مش يدنيها في عشاء التوانسه الكل. فهمت؟ ونحن رانا مش سيدي تاتا ومش صبابه الماء على اليدين، احنا عباد محترمين، عندنا نفس الشرعيه كان مش اكثر تاع البرلمان، وعندنا توا 120 ائتلاف هذايا باش نقعدوا نخدموا به باش نوقفوا البلاد على ساقيها، وباش نتو ندزوا الحكومه هذه باش الراجل نعاونوه باش نجم يواجه. على خاطر كما شفتوا اللي جابوا رئيس الجمهوريه الفخفاخ جاي تلاقي بافارياته، ما ظهرليش كانت تلاقي بافاريات توانسه. شوفوا الحاله اللي فيها تونس توا بعد ما صارت هذه الفخفاخ، واليوم هو يبدل في الناس وهو طيح رئيس هيئه ولات يسخيبها